حنطاوي. محمد حجازي بالسيارة وقال تعالوا اشربوا شاي جوا، هو يتحمل مسؤولية ويدفع الحساب، انا ما علي. ماشي عليه. ها؟ يا انت هم تشتغل هنا؟ ما علي. ترى انا اللي عزمتك على الشايات مو هو. اي. ايوه. يعني قدها غير؟ شايات من عندي وعلى حسابي. اعطيني الف مال شايات. تعال تعال جيب. هسه باع، انت مو تحس انه عنده نقص بالشخصية؟ شخصية ما عنده تحسه. اصلا شخصيته كلش حلوة. والله العظيم تحسه بدون كرامة، بدون شخصية، هيك تافه. شوف شنو هذه؟ وينك شو استكان؟ انت مقتنع يعني هسه من شلته ما لقيت جوا ماعون ما خير، شو تريد؟ ها حبيبي قول. بس فلوس شايات حبيبي. مو انتم عزمتوني. منو عازمك؟ ها؟ منو محمد عازمك؟ حجازي والله. وش علي انا بمحمد حجازي؟ شلون لعد؟ محمد رجال سوري باكر. ادري البيت تورطون. مالي، شو علي؟ تورطون العالم انتم؟ ما حدا موطن. زين تفضل بوسه واعلان؟ يلا. حبيبي. يعني بوسه. اشكرك. الف عافية. ممنون. شباب شي حلو يقدم كريبات وعصاير ومشروبات ساخنة وبارده كلش راقية. عنوانه شهربان، شارع دبي، مجاور مطعم انكيدو.